سلام عميراتي، واش راكم؟ نتمنى راكم بخير وعلى خير، وفيديو اليوم يلقاكم بألف صحة يا رب إن شاء الله. جيتكم اليوم بفيديو مغاير، فيديو فيها عرضة إن شاء الله تستفادوا يعني وتهزوا أفكار، وحتى يعني إذا ما استفدتوش ولا ما فاتكمش la vidéo كما يقولوا اللي ما شرا يتنزه. voilà البنات، هنايا مع الصبحة كنا déjà خملنا وسيقنا وجدنا القعدة وين راح نستقبلوا الضياف. كما قلت لكم البنات، ما صورت لكمش كاع les préparations، يعني اولا لضيق الوقت، ثانيا بزاف حاجات ينداروه au même temps، ما يسمى ما كنتش قادرة نصور كل شيء. voilà البنات، هنايا مرت خويا يتعسل في المقروط، وهنا ال mini pizza كنا déjà وجدناهم طابو نص طياب وخليناهم la dernière minute، حطوا لهم la sauce وال fromage يعني باش يتقدموا سخونين. البنات، هاد العرضة راهي في دار خويا، نقولهم يعني بالمناسبة تاع دار جديدة نقولهم عتبة مربوحه ان شاء الله، اللي هو المرت خويا نقولكم عتبة مربوحه ان شاء الله تربحوا عليها ان شاء الله. voilà البنات، هنا كان بعد ما تلم كما نقولوا نتلموا كامل المعارض، قبل ما كنا قدمنا هذا كنا يعني دايرين العيش. سمحوا لي ما قدرتش نصوره puisque تحرجت مع الناس، ما نقدرش نصور la table كاع الناس تاكل. هنا قلت لكم بعد ما تلموا كامل المعارض كنا وجدنا هنا la salade de fruits، jus، les tartelettes هنا au citron و شوكولا مع les mini pizzas. هذو البنات بعد ما هنا يعني ال préparation وجدنا كل شيء كامل قبل ما نقدموه. هنا سمحوا لي البنات يعني التصوير شوية لانه كما قلت لكم نتحرج يعني في التصوير، نحشم نصور. هنا voilà راني هزيتهم يعني مقتطفات هنا فوق la table. voilà هذو هما les tartelettes au citron و chocolat، les mini pizzas، la salade de fruits. هادو قدمناهم بعد ما تلموا كامل قلت لكم وتغداو. voilà هنايا في les tables، يعني صراحة حشمت نصور. كل طابلة حطينا فيها plat وصينية هكذا. voilà البنات، اهلا وسهلا. هذا البنات ال comptoir تاع الكوزينة. بعد هنا قبل ما نسربيو القهوة كنا يعني وجدوا هنايا خملوا كامل les thermos تاع القهوة والحليب. voilà بالنسبة للقهوة كنا حطيناها مع les gâteaux هذو. voilà كما كنتو تشوفوا البنات، هذو les gâteaux اللي كنت شاركتهم معاكم، ماشي كامل تاع ال citron والاخر اللي كنت شاركتهم معاكم. يعني البنات هنا غير صورت لكم لمي وجدنا الصينيات بزاف تاع القهوة، هذو واش قدرت يعني نحط فوق la table باش نصور لكم. et voilà كانت اخر حاجة هو وجدنا لاتاي. voilà البنات، هذو البجاويه درناها في les boîtes كيما هذو. هنا القريوش، وهذا رفيس القسنطيني. وهذا الفال ما مخملناه في هذ les boîtes. قلت لكم كيما هذا المقروط كنا عسلناه. Voilà البنات، كانت هذا واش قدمنا في العرضة. نقول كامل اللي حضروا كثر خيركم، ان شاء الله ساعة مسعوده يا رب ان شاء الله. ما بقى البنات نقول لكم غير ما تنساونيش بال j'aime وال partage. خليكم مع des quelques photos يعني هكذا حطيتهم، وسمحوا لي على التصوير كان شوية رديء، لانه كما قلت لكم تتحرجي تصوري قدام الناس. ما بقى غير نقول لكم مع السلامة، نخليكم مع les photos هذو ان شاء الله يعجبوكم.